ولسانها احمر وتعرج ماكو. زين خاطبت البيطره؟ اي خاطبنا بيطره الوجيهيه وما إيه. طلع علينا، يقول اكو دكاترة خاصين يطلعون. ايه وحتى هسه الدكاترة ما جاي يطلعون عليها، يخافون من هذا المرض.